السلام عليكم ورحمة الله. راح نديرو الغصن الثاني تاع استخبار سحري، وما تنساوش كملوا la vidéo حتى التالي parce que راح ندير لكم بونيس كما درت لكم في la partie الاولى. هاي تبعوا معايا، بسم الله. هذا هو الغصن الثاني، اخدموه bon courage. Bon دوك نعاودو غير بالعقل وتبعوا معايا pour les débutants. هيا نعاودوه المرة الأخيرة. درك بقاتنا la partie تاع les amateurs. هاي les amateurs يتبعوا معايا. هذا هو الغصن الثاني complet. درك نديرو البونوس اللي هو المطلع تاع اغنية يا رايح وين مسافر. هيا تبعوا معايا، ساهل ما فيه والو. هذا هو. هاي السلام عليكم، نتلاقاو فيديو جديد باش نديرو حاجة جديدة.